صباح الخير. صباح العسل، كنت فين؟ قلت اعمل لك فطار واعمل لك قهوة، اكيد صاحي من النوم نفسك تشرب قهوة. لا مش قصدي كده، انا قصدي كنت فين من زمان؟ كنت مستنياك. بقولك ايه، فاكر ليلة الصباحية بتاعت جوازتنا الأولانية؟ وهي دي اللي تتنسي؟ انا اول مرة في حياتي خاف من حد. خفت مننا؟ خفت احبك. طب ودلوقتي؟ دلوقتي مرعوب. أنا آسفة جدا يا عروسة، أنا عارفة إن صوتي صحاكم، بس أصل البيت ده فرحة دخلته وحلفت ما تخرج منه. فرحيني كده وقولي إن إحنا هنخلص منك ولقيتي عريس. لا طبعا، ده طروقة، الفرحة بقت فرحتين، أب وعريس في يوم واحد. بس أنا مش حامل. مش أنت يا قمر، دي إلهام.